اليوم احنا بالفلوجه، راح نروح مطعم كلش معروف بالفلوجه، مطعم حج حسين فرع الفلوجه. راح نجربه ونعطيكم راينا. الصاله الخاصة بهم كلها. يجيكم المقبلات. كل المقبلات تنزل بالمطعم حج حسين. بس راح نجرب السوق مالتهم. طعم رهيب. انا نزلنا قوزي ومشويات، راح ناكل ونعطيكم راينا. ما احنا لا مو بالايد تاكل. يابا شنو رايكم بالكباب بالاكل؟ والله فد شيء يعني مو طبيعي، الاكل ما شاء الله. ما شاء الله ما بقينا شيء. ولا طيب الاكل.